مباراة فاجأنا. هادشي اللي داروا المغاربة اليوم، لعبوا بواحد الكرينطه وبواحد النفس لا تتصور، وهادشي خلانا كنفرحوا ملي كنشوفوا هاد الكرينطه هادي. واليوم الحمد لله ما حمروا لنا الوجه، اللي كنا كنتمناه وصلناه. دابا اللي بغينا اللي جا مرحبا به، نيجيريا ولا الجزائر، المهم الكاس غيبقى هنا باش ما بغاو وعاش. المزراوي ما كان لا مبومو لا مبوبا. اليوم والو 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 والو، اليوم ما غتاكلش، والله لا كليتي اليوم. مجموعة ديال السبوعه كتهدي اللاعبين ديال المنتخب les écharpes. شي حاجة اللي كنحلم، ما نكذبوا كاملين، ماشي انا بوحدي. لما كنت انا نوزا شي واحد غيوزا بحال مغربي، بحال ولد البلاد المغربي يربح. دائما انا فرحان بس فؤاس المغرب كيديروا بزاف حاجة مزيان. دابا حنايا خدامين مزيان، كنديروا في واحد ال ligne positive بحال اللي قلت. باقي عرفنا باقي خدمة بزاف باش نوصلوا فين ما باغين، وحنا خصنا نكونوا كاملين مجموعين خدامين مزيان positif، وان شاء الله غادي يبقى cette CAN في الدار.